استمرار حملات التصليح والتأهيل في معمل تصليح الناقلات المدرعة ASV، حيث باشر المعمل بحملته الثانية لسنة 2023 لتأهيل ناقلات الفرقة الآلية وإتمام جاهزيتها القتالية والفنية بكوادر اختصاصية وجهود ذاتية من آمرية الهندسة الآلية الكهربائية في قيادة قوات الشرطة الاتحادية. بسم الله الرحمن الرحيم. بأمر وتوجيه السيد قائد قوات الشرطة الاتحادية المحترم الفريق صالح الناصر العامري، باشر معملنا معمل تصليح الناقلات بالحملة الثانية لشهر شباط، المتكونة من 5 ناقلات تابعة لوحدات الفرقة الآلية والناقلات الشرطة الاتحادية، حيث تشمل هذه الحملة كافة إدامة وصيانة كافة منظومات الناقلة، حيث يبدأ من دخول الناقلة إلى أن يتم تنزيل المحرك بالأرض ويتم إدامته ويتم صبغ العجلة وبالأخير تسليمها إلى الجهة المستفيدة. حاليا تم تصليح وإعادة تأهيل ما يعادل 30 ناقلة، والحاليا المعروض 8 ناقلات والباقي موجود داخل معملنا. البرج تم تصنيعه محليا داخل معملنا من السلة وشمع الدوارة وكافة تفاصيله. حاليا تم عرضه أمام أنظار السيد الوزير المحترم. أيضا تم صنع جهاز فحص ميداني للناقلة، أيضا من ضمن كوادر معملنا فحص الناقلة، متنقل بأي مكان يمكن فحص الناقلة وتشغيلها. أيضا تم عرض ما تم تصليحه وإدامته من الأسلحة اللي تم تسليمها للعينة، ما يعادل 1225 قطعة سلاح كلاشينكوف و225 سلاح RPK. هاي الناقلة تم إعادة منظوماتها كلها بصورة عامة، يعني محرك تبديله، منظومات الناقلة، المحاورة، تم تحويلها بصورة عامة بالكامل. بالنسبة للحملة تصليح الناقلات أو حملة الإدامة وصيانة للناقلات، من ضمن الحملة إدامة وصيانة أسلحة الناقلة. كما تعلمون أسلحة الناقلة هي سلاح ال50 كول والسلاح الMK19 40 ملم. السلاحين ذني مباشرة برادين الأسلحة بإشراف ضابط قسم الأسلحة يتم فتح السلاح من الناقلة ويتم جرد العوارض والنواقص اللي موجودة بالسلاح إن وجدت، وتم المباشرة بالإدامة والصيانة. في حال وجود عارض أو وجود نقص هنا داخل القسم راح تأخذ الإجراءات اللازمة ويتم تصليح السلاح. في حال عدم وجود عوارض أو ناقص تجرى عملية الإدامة والصيانة ويجهز السلاح مع الناقلة، يجهز السلاح مع الناقلة إن شاء الله. عند إكمال الحملة عملية عكسية، وراح نربط أجزاء السلاح بالناقلة ويتم تسليمها أصوليا. تنفيذا لتوجيهات السيد قائد قوات الشرطة الاتحادية المحترم، باشر معمل تصليح الناقلات المدرعة ASV بالحملة الثانية لسنة 2023. أول ما يتم إدخال الناقلة يتم تنزيل المحرك والإدامة المحرك وتبديل الأجزاء، ثم يتم إدامة كهربائيات الناقلة والبرج من حيث الأضوية الأمامية والداخلية، منظومة الكهربائية، ومن ثم منظومة الهيدروليك، ومن ثم منظومة تبريد المحرك من زيت المحرك والراديتر. وراها مرحلة الحدادة. مرحلة الحدادة تكون من الدرع الخارجي للناقل والدرع الداخلي. يتم إدامة الدرع والدرع نبدل بعض الأجزاء التالفة نبدله من يم الدرع. وراها مرحلة الصبغ، وراها مرحلة شد الأسلحة للناقلة ويتم تسليمها.